هاد الجلابه كتجمع ما بين البساطة والفخامه. اللون الكحل ديما كيبان ملكي وكيزيد يبرز الذوق الرفيع. الخياطة جاية مرتبه، والتفاصيل ديال الزيف فيها لمسه هادئة في نفس الوقت. هاد ال look يقدر يكون مناسب للعيد، الزيارات، السفر. قولوا لي في تعاليقكم شنو رايكم في هذا ال style هذا، وخليكم خوتي مع الفيديو حتى الاخير. السلام عليكم احباب قلبي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا la vidéo ديال فتيحه العبديه في اتمام الصحة والعافية يا رب، نتوما وليداتكم ومعز عليكم. جمعت البنات صافي، جمعت حويجاتي، جمعت شويكشاتي، طبخت ديك المعقولة ديال ولد الصوبه، جمع حوايجك ما تباتش هنا. المهم علينا البنات، صافي كما كتشوفوا جمعت الحويجات ديالي. ان شاء الله كتاب ليا السفر هذا العام. اللهم لك الحمد يا ربي. انا كيعجبني هكا نسافر، نبدل الجو، نبدل النفسيه، بالاخص في العيد الكبير البنات. والبلاصه والوجهه اللي كيعجبني نمشي ليها ونرتاح ليها غتشوفوها معايا في الفيديوهات القادمة. انا ما كيعجبنيش البنات نبدل مدينة بمدينه. المهم الفيديوهات ان شاء الله غادي تشوفوا كل شيء. اليوم ان شاء الله حبيباتي غادي نشارك معكم الحويجات. الفيديو اللي قبل شاركت معكم، قلت لكم ما لقيتش حويجات العيد في ازيله، وفعلا ما لقيتش هاد الحويجات. جاو cadeau لوليداتي. غنوريكم انا غير اشنو خديت. صافي انا خديت غير شي حاجة بساط، اما الحويجات اللهم لك الحمد، ربي ما كيسد باب حتى كيفتح بيبان. حبيباتي عمر الانسان ما يئس من رحمه سيدي ربي، حيتاش رحمه سيدي ربي واسعة وعريضه، وسعت كل شيء، رحمته وسعت كل شيء، الحمد لله. فكل نهاية عندها بداية، اللهم لك الحمد. المهم غنشارك معكم هاد الحويجات. هانتوما وراه حويجات magnifiques حبيباتي. هانتوما حبيباتي هاد اللبسه هادي جات غزاله زوينة. هادي الاولى ديال ولدي بصحته وراحته، وهاد الصنيديله حتى هي جات مواتيه مع اللوين. هاد الشويرط هذا جا بوحديتو هكا، تنشري ليه ديك الساعة شي خاص يكون غير في الابيض، اكيد غادي يجي معاه. وهنايا هاد السليب هذا حتى هو هذا، ها هو الشويرط ديالو، هو الشويرط ديالو بجوج بيهم. انا راه حطيت هذا عاد شفت هذا. المهم هادو هما الحويجات ديال ولدي. هادو الحويجات هما، هذا حتى هو الشورط هانتوما حتى هو زوين، والثوب ديالو qualité غزاله ما شاء الله. هانتوما حبيباتي هادي البنات، هادي جات لبنتي. بنتي ما لقيتش ليها الحوايج ديال البنيات 11 عام او 10 سنين من عادمين في مدينة اصيلة ما كاينينش. هادي جابتها ليها ماما شهر 11، جابتها ليها من العمرة، زوينة. وحتى الثوب ديالها غزاله البنات. هانتوما الثوب ديالها رطيط، ماشي داك الثوب اللي واقف، وجات دقيقله وزوينه. صافي هذه غادي خصها هي غير شي سليب في الابيض نصكم صافي. وهذه هي اللي لقيت ليها وعجباتني حتى هي هكا قنيديره تلبسها نهار العيد، جات هماويه زوينة، موديل زوين. دابا نشاركها معكم ان شاء الله لابسه نهار العيد غزاله. هانتوما بانيت راسي كذلك البنات. شريت هاد الجليبه هادي في الكحيحل. انا ما عمري ما درت الكحل، درتو ولكن كنت كندخل فيه الالوان، ولكن دابا تشهيت هاد الجليبه هادي هكا خفيفة، وفي نفس الوقت بغيتها الكحل داخل في الكحل، ما بغيت معاه حتى شي لون اخر. صافي عجباتني، خديت لها مني خديتها، خديت معاه هاد الشان هذا، خديت معاه الشان هذا في الكحل. ولكن قالوا لي من بعد مهم اراء ديال العائلة، قالوا لي ديري ليها الكحل والتيغرادي ديالو. درت خديت الكحل وخديت داخل فيه هاد ال blanc cassé هذا صافي. وهنايا حبيباتي هاد التويب كان عندي في الدار بصراحة الله زوين غزال، كانت جا cadeau لبنتي باش ديروا جليلبه من عند خالتها. ولكن بقى ما احتاجيتوش. المهم كانت شي الظروف ودرت لها جلابه اخرى صافي، وبقى هاد التويب هذا. قلت علاش لا ما نديرلوش هكا غير نص طوق، يجي خفيف حتى هو، والكميمات غير نصكم، ولبسوا نهار العيد ان شاء الله. ديك الصبيحيه ديال العيد نعيد به. وجا غزال حتى هو ما شاء الله، عجبني عجبني عجبني، حبيت اختي، حبيت حبيت، جا زوين بصراحة الله. نتوما حبيباتي درت له هاد الشريقات هنايا. ايوا هذا هو القفيطين ديالي، الزويف ديالو باقي عاد غنخرج ان شاء الله يا ربي ناخذو ليه صافي. وهاد البيجامه حتى هي عجبتني البنات، خديتها، كانت عندي شي واحد الدويره في طنجه وبانت ليا بصراحة الله وما ترددتش. هانتوما كيفاش جا ال col ديالها، جا زوين بصراحة الله جا. المهم حبيتها حتى هي، خديتها اختي. هانتي حبيباتي صافي، هادشي اللي عطا الله لاختكم العبديه، هادشي اللي كاين، هادشي اللي خديت ليا انا. عندي حويجات الحمد لله. هذا كان جاني cadeau، هاد المخور هذا جاني cadeau، جابتو ليا ماما حتى هي من العمرة مسكينه مني جات، وباقي ما كتبش وما خيطتوش، غادي نديه معايا. الحبيبة قلبي بنت خالتي خياطة، حيت هنايا في اصيلة. بنات الحوايج اصيلة كتفتقر الحوايج، وحتى الخياطة شوية على قدها، على قلت الله اكبر كبيرة عند الله، ما كذبتش بعدا، ما كذبتش عليهم. المهم قلت ان شاء الله غادي نديه لبنت خالتي هي اللي تخيطوا ليا. غادي يسكن الاذان ونرجع معكم حبيباتي، احترام للاذان. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. من هذا الفيديو كنوجه التحية ديالي كبيرة لواحد الاخ youtubeur في اليوتيوب كنتفرج فيه، امين فلوك. بصراحة الله دائما كيكون كيصور الفيديو، سبحان الله العلي العظيم. شوفوا غير هاد الصدفة كيفاش البنات، هاد الدعاء انا حافظاه سبحان الله، بحال ما عرفتش شي عام دابا تقريبا عمرني ما بقيت قلته، سبحان الله العلي العظيم. باش كتشوف واحد الانسان كتبقى من وراه واحد الصدقة جارية. فاذا به هو كيهضر في الفيديو ديالو اذن الاذان فقال هاد الدعاء هذا، سبحان الله قسما بالله. دابا شي اسبوع البنات ولا شي جوج الاسابيع، فمن تما سبحان الله تذكرت هاد الدعاء ديال الاذان ملي كيسالي الاذان، وبقيت فيما كيأذن الاذان كنقولوا جعلها الله في ميزان حسناتي. والله العظيم سبحان الله، والله العظيم شي حاجة بسيطة بعض المرات كتحيي فيك شي حاجة اللي انت نسيتيها من زمان. المهم ما علينا. المهم قلت لكم البنات قطعت معكم الفيديو على هذا المخور هذا، بصراحة زوين عجبني حتى هو، غادي نعطيه لبنت خالتي حبيباتي تخيطوا ليا، حيت مبدعة ما شاء الله عليها في الخياطة وكتفنن وتلذذ فيها. تحية لها من الفيديو هذا. هذا الشان ديالو طبيعة الحال، حيتاش لا بقى شي وقت، حيتاش العيد ما بقى لي والو البنات، ان شاء الله الا ما كتبش المهم توجدهم لي قبل العيد، فوق ما انا ما يعني ما مزروباش بيهم. وهذا البنات غنجلس معكم حبيباتي، هذا الثوب هذا الا قلت لكم ليه تقريبا 4 سنين ولا 3 سنين حيتاش ما كنلقاش هنايا فين نخيط، déjà خيط بحال التويبات وخسروهم ليا. صاحبتي كذلك خيطات عند واحد السيدة وخسراتهم ليها، يعني واحد الحاجة غتشوفي راسك غادي غير تفسديها، فعلاش والله من الاحسن تبقى ها هي. دابا هو دابا غيكتاب ليها نتوما راه بارد الثوب ديالو رطيطه برطيطه برطيطه، غنديه. كنمشي سبحان الله كنمشي للبلاد، شحال من مرة مشيت العبده ولكن كنساه. هاد المرة صافي حطيته في واحد البلاصة اللي ما غاديش ننساها en face مع عينيا. قلت ان شاء الله مني غادي نكون غادية نديه لبنت خويلتي حبيبتي تخيطوا ليا. وهذا هو الفيديو البنات، نتمنى من الله انكم تقبلوا عليا، غتشوفوا الفيديو ديالي الماجي ان شاء الله في عبده، تشوفوا السفر ديالي، غتشوفوني في جمعه السحيم في السوق، واحد الفرحة لا توصف. كاينين شي ناس اللي يضحكوا لي، ولكن انا الفرحة ديالي والراحة ديالي كاينه في البلاصة اللي خلقيت فيها، هي عبده، هي جمعه سحيم، هي الدوار ديالنا. تحية لي من هذا الفيديو هذا. غنقول لكم خوتي وخواتاتي ما نطولش عليكم في هذا الفيديو، دمتم في امان الله وحفظه ورعايته الى فيديو اخر. نتمنى تخليوا لي ارائكم، تخليوا لي كيفاش جاكم الحويجات ديالي. دمتم في امان الله.